السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم موديل بيلا خوتي، كما راكم تلاحظوا عودت ولات بقوة عند أثاث ثقة. خوتنا متابعين الأوفياء، صحة رمضانكم ورمضانكم صحة ولهنا إن شاء الله، وياك ماهوش غالبكم خوتي، مرحبا بكم. يعني toujours تفرحونا كي تكونوا تشاهدوا فينا خوتنا، وحنا هادشي كاع على جالكم وانتم ليكم رايحين تستفادوا خوتي. يعني من دياركم تقدروا تتصلوا بينا خوتنا، وما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا، وراكم في القلب وربي يحفظكم. اضربوا فيها المحا. دوك نوصف لكم la chambre هادي. خوتنا la chambre هادي كيما راكم تلاحظوا فيها تحتوي على 3 portes coulissantes خوتي، اللي فيها 3 spots الفوقا، عندكم فيها ال LED في les miroirs خوتنا في ال milieu، motif تاعها بزاف شباب خوتنا. عندكم فيها الشكل تاعها على شكل امواج خوتي، finition تاعها ما نحكي لكمش خوتنا، le haut تاعها بزاف شباب، فيها 3 spots كيما راكم تلاحظوا خوتنا. نهبطو مع la finition تاعها خوتي، هنا ثاني finition تاعها بزاف شابه. في ال milieu تاعها خوتي كيما راكم تلاحظوا design بزاف شباب، درنا لكم motif هنا تحفة ما شاء الله خوتنا. ال LED من الداخل خوتي، واش كاين على اليسار كاين على اليمين خوتنا. ال LED هنا في المراية كيما راكم تلاحظوا فيها، في النظرة الليلية تاعها راح تبان لكم خوتي ما شاء الله. الشكل تاعها finition ما نحكي لكمش خوتي كيما لاحظتوها خوتنا. كنتم مع الارموار، ان شاء الله تكون عجبتكم الشكل الخارجي تاعها خوتنا. بسم الله راح ندخلوا لداخل. داخل خوتي كيما راكم تلاحظوا finition ما شاء الله très très bien finie وتحفه ما شاء الله خوتي. فيها quatre étagères plus 5 دفات. حاب يقول ترفد خيرك يا رب. نروحوا خوتنا ال milieu تاعها. ال milieu تاعها خوتي كيما راكم تلاحظوا فيه la tringle plus étagère، عندكم دفة من الفوق اللي تقدر ترفد لكم كامل لوازمكم خوتنا. الغاية تاعها importation كيما راكم تلاحظوا خوتي، البالو تاعها تحفة ما شاء الله خوتنا. واش كاين على اليسار كاين على اليمين خوتي، مرحبا بكم. هذا اثاث ثقة finition ما نحكيلكمش خوتي، top top top. عندكم فيها quatre étagères و5 دفات، حاب يقول ترفد لكم ما شاء الله خوتنا. خوتي كيما رانا نروحوا le lit تاعها، le lit تاعها في 1.60 sur 1.90، ما شيء معروف هذا، متر و60 على متر و90 خوتي، 1.60 sur 1.90. عندك petit dossier تاعها capitonnage كيما راكم تلاحظوا فيه، مرفود على القاعة تحفة très très bien finie imperméable toujours. نروحو لل grand dossier تاعها خوتي، فيها design بزاف شباب خوتي، صدقوني غير design غير بزاف شباب خوتنا. عندكم ال motif هذا يشعل بال LED كيما راكم تلاحظوا فيه، ال tache تاعها بزاف شباب خوتنا، couleur هبال خوتي، capitonnage تاعها كاع imperméable، design بزاف شباب خوتنا. كيما رانا نروحو خوتي la table de nuit تاعها، la table de nuit تاعها كيما راكم تلاحظوا خوتي، عندكم فيها spot في المراية لاصق خوتنا لداخل، قاعدة زجاجيه في ال bronze، tiroir تاعها خوتنا fini ويرفد ما شاء الله خوتي، design تاعها بزاف شباب خوتنا. نروحو كنتو مع le و la table de nuit، نروحو لل coiffeuse. المرأة الجزائرية تحب coiffeuse، مرحبا بكم. coiffeuse تاعها بزاف شابة خوتنا، فيها deux tiroirs و deux portes، مرفودة على القاعة، قاعدة زجاجية في البرونز، الشكل تاع المراية تاعها بزاف شباب تحفة ما شاء الله خوتنا، باش يجي متناسق مع le lit كيما راكم تلاحظوا خوتي. درنا لكم فيها les LED، هاد ال côté وهاد ال côté على اليمين وعلى اليسار، مخدومة ب l'incision داخل خوتنا كيما راكم تلاحظوا، تحفة ما شاء الله خوتي. هذا الشكل الخارجي تاعها مخدومة على شكل بيرو خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. الداخل خوتي بسم الله عندكم فيها ترفد ما شاء الله خوتنا، ال chant تاعها toujours بالالومنيوم كيما راكم تلاحظوا، ال tiroir تاعها خوتنا تحفة ما شاء الله. نروحو خوتي ال côté هذا tiroir toujours، نزيدو نروحو خوتنا الباب تاعها وال chant toujours خوتي كيما راكم تلاحظوا خوتنا. كنتو مع la chambre بيلا، ان شاء الله تكون عجبتكم كما تعجبنا حنايا خوتي. وما عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا. كان معكم اسامة، السعر تاع la chambre 15 مليون و800 خوتنا مع النقل والتركيب. وخوتي صحة فطوركم ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام.